السلام ناس ديالي، شنو كاملين تكونوا بخير على خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ونهار جديد، كلشي جديد. هاد la vidéo غيكون مختلف على كاع الفيديوهات كما كتشوفوا في العنوان، قصة وفاة ابي. نحكي لكم هاد القصة حيتاش بزاف ديال المساجات، بزاف ديال الناس كيقولوا لي نادا علاش ما كتبينيش باباك معاك في les vidéos، حيت شافوا خويا وشافوا خواتاتي وشافوا ماما في كاع الفيديوهات، ولا كندير لهم des pubs في انستغرام كنقول لهم ها هو خويا، ها هو اختي، ها هي كذا كذا. بزاف كيوصلوني ديال المساجات: نادا فين هو باباك؟ نادا علاش ما كتوريش باباك؟ نادا واش باباك مطلق مع ماماك؟ نادا واش باباك متوفي؟ المهم بزاف ديال الناس جاوبتهم وبزاف ديال الناس ما قدرتش نجاوبهم. هاد الاسئلة كيطرحوا عليا تقريبا chaque jour، chaque vidéo كنديرو مع ماما، chaque vidéo كنديرو مع خويا. المهم اي فيديو كنحطو ولا اي حاجة كنحطها: نادا فين هو باباك؟ نادا نادا. حاولت ندير لكم هاد la vidéo باش يستوبيو هاد الميساجات، حيت ما قدرتش نتحمل نفس les questions. les stories في انستغرام كيبقاو ليا: نادا واش بصح باباك مات؟ نادا واش بصح باباك ميت؟ نادا واش انا غنكذب غنقول بابا ميت وهو ما ميتش؟ ما يمكنش، حتى شي واحد ما غيقدر يقولها اصلا. المهم انا ما بغيت حتى شي واحد يشفق عليا، حيت انا الحمد لله قاده براسي وباقي عندي ماما قاده بيا، ويا ربي يخليها لي ويطول لي في عمرها. المهم نحاول ما نبكيش، غنحكي لكم كيفاش مات بابا، نحاول باش نيفيتيو اي حاجه. المهم بالنسبة لاي واحد كيتفرج فيا وعنده انستغرام ديالي وكيسولني، بغيت اي واحد éviter اي question على بابا، d'accord؟ نحاول ما نبكيش، نحاول ما نبينش حدا الكاميرا انني ضعيفه. هادشي فات لي 5 سنين، قريب 6 سنين. واخا انا في عقلي كنقول انه هادشي طرا غير البارح، حيتاش حد الان باقي مازال ما متيقه انه بابا مات. عمرو تخيلت انه غنكمل حياتي بلا بابا. اي واحد كيعيش نفس الظروف ديالي غيكون كيحس بنفس les sentiments اللي كنحس بهم انا. الحاجة الوحيدة اللي ناقصاني هي حنانة بابا. لحد الان مازال ما متيقه، وحد الان بزاف ديال الناس اللي ماتوا لهم والديهم ولا مات لهم اعز شخص قريب لهم كيستناو شي نهار يدخل مع الباب. بابا كنت عزيز عليه جداتي بزاف لواحد الدرجة ما تصوروهاش، اللي هي ماما. كنت عزيز عليه بزاف بزاف بزاف. كنت اول وحده ملي كيدخل مع الباب كيسول فيها، لحقاش هو الوحيد اللي عاش معاها كاع حياته بالنسبة لولادها الاخرين. واحد الوقيته اللي مرضات فيها جداتي وتوفات، بابا حسيت به نقلبت به الدنيا. كنت اول مرة غادي نشوف بابا كيبكي، واخا ديك الساعة كنت باقا صغيرة ما كنتش فاهمه بزاف شنو هو الموت، شنو هي بنادم غيمشي عليك ما عمر غتزيد تشوفو. بعد ما توفات جداتي بابا هز لها الخاطر بزاف لواحد الدرجة كبيره، حتى هي كانت اول وحده عزيزه عليه. كنت ديما كنسمع ماما كتقول له: عبد القادر هادشي راه الاعمار بيد الله، ربي بغا. دازت واحد المدة كبيرة بابا مرض فيها، ما كنتش واخده ديك الساعة الموضوع باهمية كبيره، حيتاش كانت ديك الساعة باقا صغيره، 12 عام ولا 11 عام. ما كنتش كنفكر انه بنادم الا مرض بزاف غيموت. كيف ما دابا كتشوفوا كنسمعوا الله يستر، مات واحد غدا، مات وحده غدا، انتحر واحد غدا. المهم الموت ولات عادية بالنسبة لي انا، عادية حيت خسرت اعز شخص عندي في هاد الدنيا كامله. و surtout اننا عايشين في هاد البلاد ديال الحقره، غتمرض غتموت. بابا مرض، كان فوق ما كيمشي شي طبيب كيقول له عندك هادي، يمشي طبيب اخر كيقول له عندك هادي، كيمشي طبيب اخر كيقول له عندك هادي. ما عمر مشى عند شي طبيب وقال له عندك شي حاجة اللي هي عنده نيشان. عندي واحد عمتي اللي كنوجه لها تحية في la Belgique، هي اللي هزت التحاليل ديالو صيفطناهم لها، عرفت شنو عنده. واخا هكاك كان داكشي retard، واخا هكاك ما فقدناش الامل. بابا بقى كيتبع ال traitement ديال الطبيب. كنت كنجي من المدرسة كنسول على بابا، كيقولوا لي مشى للطبيب، داوه للطبيب، داوه للطبيب. المهم ما كنتش واخده داك الموضوع باهمية كبيره، حيتاش ما كنتش دايرة في بالي انه غادي يجي واحد النهار اللي بابا فيه غادي يموت. واحد النهار بابا تحسن فيه بزاف، قلت واخيرا الحمد لله بابا برا. داك النهار هضر معنا كاملين، اي واحد كان في الدار كان كيسولو كيقولوا انا بخير الحمد لله. فرحنا كاملين، ضحكنا، رجعتنا الضحكة من جديد. كان هذاك اخر نهار فيه غيكون معنا بابا. وفي داك النهار كان عندي la salle، كنت كنتريني ملي كنت صغيره، كنت كنتريني شوتوكان اللي هو كاراتي. كان عزيز عليا بزاف واحد الدرجة ما تصوروهاش. كنت كنتريني، كنقاتل، كنحارب. كنت باغا نوصل. هذاك النهار قبل ما نمشي، مشيت عند بابا، سلمت عليه. ما كنتش كنتخيل انه اخر مرة غنسلم على بابا. مور ما ساليت الهضرة مع بابا، مشيت la salle كنجري فرحانه. مشى معايا ولد خالتي، ديك الساعة كان قدي في l'âge. مشى معايا وصلني، رجع هو للدار. انا شفتو من مشى، ترينيت même pas 30 minutes. من بعد شفت ولد خالتي كيدق، بقى كيدق في الباب، وانايا كنت مع ديك الساعة كنت خايفة من ال prof اللي يزكي لي، يقول لي كيجيب شي la famille ولا شي لعبه. انايا عطيته بالظهر باش ما يشوفوش ولا شي لعبه. من بعد بقى كيدق كيدق كيدق، حتى شي واحد ما رد عليه، حيت نتوما عارفين الجو نتاع l'entraînement كيفاش كيكون داير، الزقا والموسيقى وكلش. صافي، من بعد ولد خالتي تنرفا بزاف حيتاش بابا كان كيموت ديك الساعه. حل الباب وقال لي: نادا، جري، باباك مات. ديك الساعة عقلي حبس، حسيت بركابيه فشلو، الدنيا دارت بيا. بلا ما نحس خرجت بالحفا، بلا نعايل بلا والو، مشيت كنجري، ما انتبهت للطريق، ما ديتها في حتى شي واحد، ما شفت لها لا، مشيت direct للدار. من مشيت لقيت عندنا بزاف ديال الناس. انا باقي ما طاحش عندي ديك الفكرة بانه بابا مات، حيتاش قلت راه عاد ولا مرض ولا زاد عليه الحال ولا داوه للسبيطار. ملي دخلت لقيته هو ناعس وكاع خواتاتي دايرين به. بابا مات. شو واحد الاحساس راه واخا نعيا نوصفه لكم، ما عمر شي واحد ما عاشوش غيحس به. ديك الساعة كنت عاد صغيرة، بكيت شوية وسهرت، كنت كنتلاهى مع البزاوز، كنت كنلعب. ولكن مور ما حسيت انه vraiment بابا مات، مورا كل واحد مشى لدارو، كل واحد عزا ومشى، العزا كمل، بقيت غير انا وخوتي وماما. الدنيا دارت بيا، الحياة صماتت. والله القسم، عارفة حتى شي واحد ما غادي يحس هاد الشيء من غير اللي عاشو، سواء من الام سواء من الاب. هما اللي غادي يقدوا يقافعوا عليك على اي حاجة في هاد الدنيا. تهلاو فيهم. انا ما درتش هاد la vidéo باش تشفقوا عليا ولا، الحمد لله قاده براسي وحتى حاجة ما نقصاني. درت هاد la vidéo غير باش حتى شي واحد ما يزيد يسولني، وحتى شي واحد ما يبقى عليا واش بصح باباك مات، واش بصح انا باباك مات، علاش انا ما كتبينيش باباك. So حاجة الوحيده اللي كان نوصيكم عليها انه تهلاو في باباكم كيف ما بغى يكون معكم، سواء قاصح سواء ماشي قاصح، سواء صعيب سواء ماشي صعيب. راه واخا دير اللي دير راه ما غاديش يدوزك وما غاديش يفوتك، حيت راك ولدو وكبدتو. سواء تهلاو في ماماكم وفي باباكم. So نتمنى يعجبكم la vidéo، وما تنساوش راه قلت لكم 100 مرة ما درتش هاد la vidéo باش تشفقوا عليا، واللي تاثر يسمح لي. انا حاولت باش ما كان باش ما نبكيش، والحمد لله ما بكيتش. كنشكركم بزاف، وما تنساوش اللي عجبو الفيديو يخلي شي حاجة في commentaire، وما تنساوش les likes، وشكرا، بسلامه. سلام، سميتي عصام، وحتى انا حسيت نفس الاحساس اللي حسيته ندى، وتعذبت بزاف حيت ملي كنت صغير وانا كنقول ربي بغاها، ربي بغاها. علاش حياتي دايرة هكا؟ علاش انا ماشي بحال كاع الدراري الصغار اللي ديما معاهم ماماهم؟ وهذا الاحساس ما غيحس به غير اللي مجربو وربي سبحانه. واخا تشوفونا ديما ضاحكين ديما ناشطين، راه ما عارفين شنو كاين في القلوب ديال الناس اخرين. من كنت صغير وانا كنتعذب حيت عارف سيدي ربي غيبقى ديما معايا. والله يرحمك الوالده، والله يرحم جميع اموات المسلمين، وتهلاو في الوالدين حيت هما قلب الحياة. ودوك الناس اللي كيكرهونا احترمونا، حيت الحلم ديالنا هما نكونوا بحالكم وسط والديكم.